commercial. Donc justement j'ai travaillé في le commercial, قريت le commerce international. وخدمت pendant 10 ans وصافي وحسيت براسي كنستاغني ما كنديرش شي حاجه جديده. والصراحه دابا عجبني الحال واخا دابا ماشي ما كنربحش دابا بالغناء وداك الشيء ولا يا با دونطري دارجون ولكن الحمد لله كندير شي حاجه كنبغي وانا عارفه بان اي حاجه كديرها بالحب سا باي ان جور لوتر دونك واخا نتقاتل دابا ماشي مشكل واحد النهار جيسبر الله غادي العريس هو الى سونتر دو بوتي اليوم سد باسكو تا هو يسو بريبار دابا كيوجد راسو عيط ليا قبيله كيقلب على كوستيم دونك دابا سد داكشي ولكن تا هو الى سونتر دو بوتي سي كازا فراسين ان غران سون دو بوتي قصه حب اكزاكتومون راني فرحانه بزاف والصراحه الدري غزال بحالي كول مفاهمين تري زوروز وكنبغيه وانا فرحانه دابا Je suis très très heureuse والله ميرسي بوكو. تغني لي شي حاجه شنو غتقولي لي؟ انا نغني لي غني لي هو غني لي انا كنغني له بيناتنا انا انا جو راب انا كاينش داكشي ديال الحب في الغاب. Mélancolique, je repense à ce moment unique où t'ouvrais ton cœur et t'enterrais les critiques. J'oubliais toutes mes peurs avant que ça devienne toxique. Je pensais qu'au bonheur, traverser ensemble l'Atlantique, mais nos rêves deviennent pas tous réalité. Tu vas tomber dans le fossé et c'est cassé que tu t'en sors choqué. Tu perds le nord, y a plus de je t'aime ni je t'adore. Yes. Merci beaucoup. العربية صعيبة شوية. العربية هادي عندي واحد الأغنية غنخرجها ولكن ماشي ديال une personne qui se sépare يعني بغيت غير ننساك نمحيك أنا من بالي دروني جراحك خليني غير نساني. هذا الغوفران ديال ما نوفيل شانسون ان شاء الله. ان شاء الله مبروك عليك. ميرسي بوكو الله يحفظك ليا. ميرسي بيان سور ان شاء الله راه هذا سنة الحياة راه سي نورمال كلشي خصو يتزوج خصو يدير وليداتو. بيان سور انا من ديما باغا نتزوج انا من ديما زعما عندي فكرة زواج وعندي فكرة نولد ولاد. انا عندي لانستا ماتيرنيال دوبي لونطون كيعجبني الدراري الصغار دونك شحال هادي انا باغا نولد وكان ديما كنقولها ولكن ما الا ما جاتش غير تزوجي وصافي حيت طلع بغيتي تزوجي من غدا. كاين دابا كتقلبي على الزوج وكتقلبي على اب ولادك حيت صعيب دابا باش تربي ولادك دابا في هذا الوقت وهذا مع تو سكي سباس. والحمد لله جو بونس كو جي تروفي الحمد لله. انا صراحه ما كانش عندي مواصفات زعما شي واحد لاباس عليه ولا هذا جو سوي كالكان دو تري سامبل حيت اي حاجه كنقدروا نديروها اونصومبل دونك جو شيرش با لو بوت ديالي كم بزاف ديال البنات كيقولوا خصو يكون لاباس عليه وهذا. المهم بخير المينيموم الحمد لله ما خصو حتى خير راجلي ولكن سيتي با هذيك اللعيبه اللي كنت كنقلب انا في راسي كنقلب على ولد الناس اللي مرضيت الوالدين بور موا سي تري امبورطون حيت المرضي هو اللي غيقدر فهمتيني مرضي مهمته اكزاكتومون ويكون يخاف الله ويكون مدين كوميم حيت اللي كيخاف الله عاوتاني كيعرف يتصرف في الدنيا. نو ما عندوش مشكل حيت مي في كونفيونس زعما هو عارفني انا كي انا كنخرج كنغني وعندي ميزامي دراري وهذا سي تري بيان هو كيعرفهم يعني لا اوكان بروبليم. وهادشي علاش تفاهمنا انا وياه حيت لي تري كول بحالي وتا هو الا دي زامي لا دي كوبين ما عنديش مشكل. لا كاين شوفي كاين كول دابا انا عندي واحد لو كاركتير هانا بتيت كوب هذا يقولوا لي بغاو فهمتيني بيرسينغ وهذا لي جون اي بوف مو جوجي. كاين شكون اللي يقدر يحكم فيا كيحكم فيا الله فهمتيني الله هو يحكم فيا انا واخا كول واخا هادي يقولوا لي بغاو ما عنديش مشكل ما عنديش لا ماشي مشكل. شوفي اختي نقول لك واحد الحاجه ما كنسوقش انا العباد الله شنو كيقول انا كنعرف راسي انايا شنو انا فهمتي. دابا انا راجلي باغ اكزومبل يخرج مع صحاباته انا عارفه هو شنو كيسوى انا عارفه هو صحاباته دي زامي ديالو عنده لي زامي ديالو عندي لي زامي ديالي انايا عادي جدا مع صحابك ويخرج مع صحاباته ما عنديش مشكل. شوفي انا عاطيه لراسي كنحترم راسي يعني انا واخا يكون عندي امي ولا هذا انا احترم راسي. الثقافه المغربيه ديالنا ماشي هكا لينا. انا عايشه فرنسا انا كنت عايشه فرنسا عندي اسبري ديالي في شكل فهمتي انا سي نورمال. في المغرب ودابا غتعيشوا في المغرب هو عايش في المغرب ولكن هو عنده ليسبري بحالي. هادشي علاش فهمنا هادشي علاش انا كان صعيب عليا الحل نلقى شي واحد ان تقولي ليه الو راجلي ولا حبيبي ولا ما عرف شنو انا غنمشي نشرب معك مع صاحبي امي ديالي نشربوا قهوه عادي يخلط عليا ابخي يسالي الخدمه يجي عادي ديش مشكل. امي انا عندي اون بليس انا شو دون الدومين ميديكال شو دون الدومين ديال
انا شوف يا حبيبه انا جو ترافاي. قالت لي على السلامه عاد يز من حداها. انا ما نقدرش نكون مع شي واحد بحال هكا، سي بور سا كو انا عندي 34 عام دابا وعاد لقيت راجلي اللي غيتفاهم معايا في هذا لو تروك هذا، فهمتي. سورتو انا شي دون دومين ارتستيك، يعني جو في ترافايي افيك. باش نهضروا سيريوزمون حنا كندويو الصراحه، ما تبغيش الراجل المغربي، الراجل المغربي وراجلي مغربي وتا هو بنفسه. يقول لك ما تخرجيش وما تدخليش. لا هو راه غيقول لي الا كان شي حاجه ماشي تالي وبان له شي حاجه، ولكن لا حيت انا جو ترافاي دون دومين ارتستيك، يعني ضروري غنخدم مع دي رياليزاتور، ضروري غنخدم مع ان برودكتور، ضروري غادي نخدم، ولكن لاميتي هذوك اللي خدامين معايا راه سي دي زامي، فهمتي. دابا هذوك اللي كنسجل عندهم باغ اكزومبل واحد الغابور نيكوتين راه سي ان امي موا، يعني جو ترافاي افيك لوي سي ان امي موا، يعني هو يعرف انا جالسه مع ولكن عاوتاني هو ماشي كول كاع الدرجه اللي غيخليني مع اي واحد ما كيعرفوش، وهذا راه تا هو بكلمته وبهضره ديالو وراجل ماشي هذا، ولكن كوميم عنده ديك لوفيرتور ديسبري اللي كيعرف بان كاينه لاميتي كاينه هادي، وتا انا جي با دو بروبليم بارابور ا ما عنديش مشكل على هادشي. شوفي الاراء ديال الناس حتى داكشي اللي كاين. والراي ديالو تبارك الله عليك. الله يحفظك ليا فاطمه زهره، سا في بليزير. الف مبروك. ميرسي بوكو ما شيري. ان شاء الله. شكرا بزاف يا حبيبه ديالي. وبيان سور غنشوفوك مع راجلك ان شاء الله بيان سور. نقول لكم مبروك هادشي. الله يحفظك ليا. ميرسي بوكو. اي بعد هاد البنوته اللي كتبقى مزوجه كنقول لها حتى هي مبروك، وهاد السيده اللي كان ما عندهاش وليدات كنقول لها نقرصكم. السلام على راسك. ميرسي بوكو. هو